السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله عليه وسلم. النهاردة بقى إن شاء الله فيديو جديد، هنعمل مع بعض إن شاء الله النهاردة محودة أو اللقمة الصفراء زي ما بتقولوها بالشكل الجميل ده. شايفين ما شاء الله طلع حلو ازاي. روعة يا جماعة والله جميلة. تعالوا بقى نشوف الجمال ده عملناه ازاي. بسم الله. معايا هنا كيلو من الدقيق، لازم يتنخل كويس قوي. هكتب لكم برضه المقادير في صندوق الوصف. بعد ما نخلنا الدقيق بقى هنحط رشة ملح، نحط كمان تحويضة المحورة كوباية الا ربع. انتوا تقولوا بس العطار يعني على قد كيلو دقيق او حطوا كوباية الا ربع. ومعايا هنا السمسم، ربع كوباية سمسم بالسكر. عندي هنا بقى السكر والعسل قد بعض، المقدار كله كوباية ونص من السكر والعسل، يعني كوباية الا ربع من السكر وكوباية الا ربع من العسل الاسمر. وحطينا كمان كيس كاك شيف او بيكنج باودر. هنقلب كله كده كويس مع بعضه. طبعا لسه ما حطيتش العسل، نقلبهم بس تقليبه حلوه. معايا برضو هنا السمنه والزيت، كوبايه سمنه ونص كوبايه زيت، يكونوا دافين كده على النار، دافي بس. ونقلبهم كده. نبصهم كده بايدينا علشان الدقيق كله يتغلف بالسمنه والزيت. ده البيكنج باودر يا جماعه. نحط بقى العسل زي ما قلت لكم كوبايه الا ربع. حطينا برضو كوبايه الا ربع من السكر، سكر عادي مش لازم يكون بودر او حاجه. نقلب بقى كده بالعسل. شايفين ما شاء الله اللون حلو ازاي. هي بتكون كده يا جماعه عامله زي الرمله كده. في صينيه بقى، دي صينيه كبيره طبعا، هنحط المقدار فيها. عايزين تحطوا بقى حبه البركه، تحطوا فول سوداني. نفردها بقى كده في الصينيه. فردناها بالشكل الجميل ده كده. نحط بقى شويه سمسم من على الوش زي ما قلت لكم. لو عندكم حبه البركه او فول سوداني نحط كله كده ايه، كل المكسرات على بعضها على الوش، ونضغط عليها كده شويه برضو علشان السمسم يثبت فيها. نقطعها طبعا اما تدخل الفرن، والفرن يكون سخن قبل ما ندخلها. هنقطعها بقى كده ايه مثلثات او
او مربعة، زي ما انتوا عايزين يعني التقطيع اللي انتوا عايزينها. دي كده مثلثات زي ما قلت لكم التقطيع اللي انتوا عايزينها. طريقة سهلة وجميلة بصراحة، وكانت النتيجة حلوة اوي. بعد ما خلصناها بقى كده، طبعا الفرن سخن زي ما قلت لكم، وحطيتها على الرف اللي في النص، وطلعت بالشكل ده. بس طبعا بنسيبها لما تبرد، وبعدين نرجع نقطعها تاني. شايفين السمك بتاعها بقى حلو ازاي، وهشة وجميلة بصراحة، والسكر بتاعها مظبوط.